هون بتشوف قد ايه العالم قاتله حالها وناطره شي غلطه صغيرة حتى تقلل من قيمة كريستيانو رونالدو. كله كرمال شو؟ كرمال هيدا التعليق. التعليق يلي حطه رونالدو على الاتحاد الدولي بعدم اختياره كافضل 10 لعيبة بالعالم. تقول لي انه والله رونالدو قلل من قيمته، بقول لك انه ممكن قلل من قيمته انه والله حط هيك comment على هيدا الاتحاد الدولي. بس انا بقول لك انه هن الاتحاد الدولي قللوا من قيمة رونالدو اكثر من ما هو علق بهيدي الطريقة. انا ماني جاي طبل له ولا دافع عنه ولا هاجمه ولا شيء، انا جاي اقول لك رايي الشخصي من بعد هذا الشيء اللي صار، لانه ثلاث ارباع العالم قللت من قيمة رونالدو بشكل رهيب بعد الشيء اللي صار. ليه؟ كرمال ميسي؟ 100% كرمال ميسي. غيران؟ لا مش غيران، لانه مظلوم. ايه مظلوم. اعتبره اتحاد دولي مش معترف بالدوري السعودي، ما في اي مشكلة. بس اما تعترف بالدوري الامريكي وما تعترف بالدوري السعودي؟ 2023 رونالدو ميسي مثل بعض، هون دوري سعودي هون دوري امريكي. بس بالقائمة افضل 10 لاعبين بيتم اختيار ميسي، ما بيتم اختيار رونالدو. هيدا هو معنى الظلم الحقيقي. معلم بدنا نحكي بشكل واقعي. رونالدو التعليق اللي عمله بحق له، لانه بالفعل عم يتعرض للظلم. اكبر هداف لهالسنه 53 هدف، اكثر من صنع اهداف باسيا. بالاخر عم بيتم اختيار هيدي القائمة من دون رونالدو. كل شيء وضح وتبين انه هيدا الرجل حارب اعلاميا.